السلام عليكم. معكم الأستاذ عادل في واحد الفيديو جديد بالنسبة للثانية إعدادي دولي. درنا في هذا الدرس هذا بريزم دغوا، درنا فيه 3 ديال الفقرات. درنا الفقرة الأولى بريزم دغوا، درنا الفقرة الثانية درنا بيراميد، والفقرة الثانية درنا كون دو ريفوليسيون. دابا هاد الفقرة غادي نديرو فيها واحد التمرين، نحاول ما أمكن التمرين يكون شامل مجموعة ديال المفاهيم، ماشي غير واحد المفهوم، مجموعة ديال المفاهيم نحاولوا نجاوبوا عليه. ولكن قبل ما نجاوبوا عليه نتوما حاولوا توقفوا الفيديو، التمرين ها هو، وقفوا الفيديو، اعطيو راسكم فرصه، حاولوا تجاوبوا على التمرين، عاد نبداو في الجواب. صافي، انا غادي نبدا في الجواب دابا. يلا انتبهوا معنا، نمشيو سؤال بسؤال غير بشويه. السؤال الاول، اذا نقراو التمرين. A, B, C, E, F, G, un prisme droit dont une base est triangle rectangle. Donc هذا عندنا un prisme droit ها هو. لي باز ديالو عنده دو باز هما دي تريونغل ريكتونغل. عندنا ا بي سي ان تريونغل ريكتونغل اون بي، وعندنا او اف جي ان تريونغل ريكتونغل اون اف. المعطيات اللي عطاونا هو ان ا بي ايكال 3 سنتيمتر، بي سي ايكال 4 و لا هوتور سي جي كذلك ا او اي بي اف ايكال 10 سنتيمتر. صافي، السؤال الاول، كيل اي دون la réalité, la nature du quadrilatère ABFE, BCGF et ACGE. Les faces latérales. Les faces latérales هما هادو، شوف BCGF في الواقع دون لا رياليتي هو هنا في الشكل كي تيبان هنايا، تيبان باراليلوغرام، تيبان متوازي اضلاع. ولكن دون لا رياليتي ملي تيكون عندنا بريزم دروا لي فاس لاتيرال كي تتكون دايره، لي فاس لاتيرال كلها تتكون عباره عن مستطيلات دي ريكتونغل. صافي، دونك شنو غادي نكتبو في هذا الجواب؟ غنكتبو ا بي سي، ا بي اف او، ا بي اف او، و بي سي ها هو، شوف بي سي جي اف، بي سي جي اف، اي في الاخير كاين ا سي جي او، ا سي و جي او sont des rectangles، هما عبارة عن مستطيلات. صافي، ها السؤال الأول. ما قالولناش جيستيفي، ولا حتى بغينا نديرو جيستيفي غادي نقول بأن في لا ديفينيسيون ديال بريزم دروا لي فاس لاتيرال سون دي ريكتونغل. غنشوفو السؤال الثاني. السؤال الثاني ها هو، السؤال الثاني هنايا كالكيلي ا سي. هو عندنا ان تريونغل ريكتونغل ا بي سي، ان تريونغل ريكتونغل اون بي، عندنا دو كوتي معروفين هما ا بي و بي سي، بقى لنا واحد هو ا سي. في هاد السنه الثانيه اعدادي رحنا قرينا لو تيوريم دو بيتاغور. اذا لو تيوريم دو بيتاغور تقول لك الا كان عندنا ان تريونغل ريكتونغل وعندنا دو كوتي نقدروا نلقاو الثالث، اذا غادي نستعملوا لو تيوريم دو بيتاغور. يلا غادي نبداو. ا بي سي شنو هو؟ ا بي سي اي ان تريونغل ريكتونغل. غادي نكتبها. on a ABC, un triangle qui d'ailleurs rectangle مثلث قائم الزاوية، un triangle rectangle en B، un triangle rectangle en B. Alors, d'après le théorème ديالنا دو تيوريم دو بيتاغور، A B C مثلث قائم الزاوية في B، A B C un triangle rectangle en B. alors d'après le théorème de Pythagore، إذا حسب مبرهنات بيثاغور تتقول لك هذا الوتر هذا l'hypoténuse هو AC au carré égale AB au carré plus BC au carré. دائما نشوف الوتر هو اكبر ضلع، تناخذوا المربع ديالو لو كاري ديال هذا اكبر ضلع ديال ليبوتينيس تيساوي الضلع الاول اس 2 زائد الضلع الثاني اس 2. صافي، دابا تنديروا ابليكاسيون نيميريك، التطبيق العددي. دونك حنا بغينا نحسبوا ا سي او كاري ايكال هاد ا بي عارفينها، ا بي ايكال 3 سنتيمتر، يعني 3 au carré plus BC égale 4 au carré.
Donc AC au carré. AC au carré égale 3 au carré هي 9 plus 16 زائد 16. 9 plus 16 c'est 25. AC au carré égale 25. شي عدد 25 شي عدد إلا درنا لو كاري ديال شي عدد يعطينا 25. شكون هو؟ هو 5 لأن 5 fois 5 égale 25. Donc AC au carré égale 5 au carré. Donc AC égale 5 والوحدة هي سنتيمتر. صافي. دونك حنايا درنا السؤال الأول ودرنا السؤال الثاني. دابا باقي لنا السؤال الثالث. كالكيلي الثالث والرابع والخامس والسادس. كالكيلي ليغ لاتيرال دو بريزم. المساحة الجانبية ديال البريزم. دونك ها هو الجواب. غتنقلوا الجواب. ممكن توقف الفيديو وتنقل الجواب. دابا غادي نمسح وندوزو السؤال الثالث. صافي. السؤال الثالث. عندنا ان بريزم دغوا وقالوا لنا نحسبوا ليغ لاتيرال. نديروا واحد التذكير. قلنا ليغ لاتيرال تساوي لو بيريمتر دو باز محيط القاعده في الارتفاع فوا لا هوتور. دونك هنايا نكتبوا ال ايغال بي فوا اش. قلنا بي شنو هي لو بيريمتر دو باز محيط القاعده فوا اش. شنو هي اش؟ هي لا هوتور. ممكن نكتبوهم ندير واحد السهم هنا نكتب بيريمتر دو باز وندير واحد السهم هنا ونكتب لا هوتور. دابا حنا عارفينهم. غادي نديرو دابا ابليكاسيون نيميريك. دونك ال ايغال لو بيريمتر دو باز. لي باز شكون هما اللي كاينين هنايا؟ ا بي سي و او اف جي عندهم نفس القياسات. مثلا ا سي هي او جي. اذا ناخذ وحده غادي نخدموا على وحده. مثلا نخدموا على ا بي سي. باش نحسبوا لو بيريمتر ديال ان تريونغل شنو تنديروا لا سوم دي لونغور ديال لي كوتي اللي فيه. دونك هنايا غادي نديروا ا بي بلس بي سي بلس ا سي. هادشي كامل فوا لا هوتور. نقدروا نكتبوا سي جي، نقدروا نكتبوا بي اف، نقدروا نكتبوا ا او فوا سي جي. صافي. دونك دابا عرفنا باش نعوضوا. بقى لنا فقط التطبيق العددي ابليكاسيون نيميريك. دونك ا ال ايغال ا بي هي 3 بي سي هي 4 و ا سي هي 5 فوا سي جي اللي هي 10. دونك هنايا ا ال ايغال 3 زائد 4 هي 7 زائد 5 هي 12 12 فوا 10. دونك ساهله باش نحسبوا فوا 10 اي عدد تنزيدوا زيرو فقط. دونك 120 سنتيمتر او كاري. صافي. لان عندنا لير المساحه تنحسبوها بالمربع. الا قلنا متر نقولوا متر مربع، الا قلنا سنتيمتر سنتيمتر مربع. صافي. سنتيمتر او كاري. السؤال 4. السؤال 4 شو تيقول لنا؟ السؤال 4 كالكيلي لير توتال دو بريزم. لير توتال يعني المساحة الكلية. درنا في القاعدة ديال لير توتال المساحة الكلية هي المساحة الجانبية وتنزيد لها لير دو باز فوا دو لأن عندنا دو باز. صافي. دونك هنايا غادي نكتبو القاعدة ا تي لير توتال ايغال لير لاتيرال ا ال بليس دو بي. اما نسميوها بي ولا نسميوها اس، نسميوها شي تسميه. نقدروا نقولوا بان هاد بي هادي واخا باش ما تخلطناش مع هادي مع هاد بي نسميوها اس. صافي. باش ما تخلطناش مع ديك بي وهادي نقدروا نسميوها هي لير دي باز. المساحه ديال لا باز. دابا هنايا غنديرو التطبيق العددي. دونك هاد قبل ما نديرو التطبيق العددي نخليو هادشي هكا نحاولو نحسبو اس. دابا ملي تنقولو اس فهاد لا باز هادي شنو عندنا ان تريونغل وهاد لو تريونغل ريكتونغل. المساحه ديال المثلث بصفه عامه كتذكير المساحه ديال المثلث شكون هي؟
هي القاعدة في الارتفاع مقسومة على 2. دابا إلا اعتبرت بأن لا باز ديال هاد التريونغل هذا أ بي سي هي بي سي، شنو هو لا هوتور؟ لا هوتور غادي يكون هو أ بي. علاش؟ لأن أ بي بيربونديكولير مع بي سي و باسون باغ أ، دونك لا هوتور هو أ بي و لا باز هي بي سي. نقدرو نعتبرو أ بي هي لا باز، دونك لا هوتور غادي يكون هو بي سي. علاش؟ لأنه بيربونديكولير أ بي و تيمر من سي، يباسون باغ سي. إلا بغينا نديرو لا هوتور كي باسون باغ بي غيجي صعيب ما عارفينوش، إذا غادي نعتبرو بي سي هو لا باز و أ بي هو لا هوتور. دونك اس غتعطينا أ بي فوا بي سي ديفيزي باغ 2. إذا نحسبوها أ بي. شحال هي أ بي؟ أ بي عطاوها لنا هي 3 فوا 4 divisé par 2. Donc 3 fois 4 il y a 12, 12 divisé par 2 c'est 6. Donc S égale 6 cm au carré. دابا نجيو لهنايا غادي نعوضو فقط، عندنا ال وعندنا اس، دونك نقدروا نلقاو لير توتال ا تي ايغال لير توتال ايغال لير لاتيرال اللي هي 120 cm au carré plus 2 fois l'air du base, donc il y a 2 fois 6 cm au carré, donc 2 fois 6 c'est 12, 12 plus 20, 120, il y a 12 plus 120, il y a 132 cm au carré. بهكا غادي نكونوا سالينا السؤال الاول الثاني الثالث الرابع. بقى لنا السؤال الخامس، كالكيلي لو فوليم. حاولوا بعدا ممكن توقفوا الفيديو تنقلوا الجواب، ديك الساعه غادي نكمل السؤال 5 و 6. كالكيلي لو فوليم دي بريزم، كالكيلي لو فوليم دو لا بيراميد ا اف او جي، ومن بعد نشوفوا هاد لا بيراميد ا او اف جي. دونك هنايا دابا غادي نبدي في السؤال، غنبدي في السؤال الخامس. سي بيان، السؤال الخامس دابا. لو فوليوم 5 بريزم دغوا. درنا لا ديفينيسيون ديالها ولا بروبريتي ديال لو فوليوم كيفاش تنحسبوه. قلنا هو لير دو باز فوا لا هوتور، حاجه بسيطه بزاف. ابسط حاجه هو لو فوليوم دو بريزم دغوا. دونك نقدروا نسميوه في، نديرو في ايكال، حنا مفروض تنديرو بي فوا اش، ياك؟ هاد بي هو لير دو باز. حنا قبيله شنو سميناه في السؤال 4؟ سميناها اس باش ما نتخلطوهاش مع هاد بي هادي. دونك اس سميناها اس فوا اش. اس شنو هي لير دو باز، و اش هو لا هوتور. بقالنا فقط ابليكاسيون نيميريك. دونك في ايكال ديك اس كان خرجتنا 6 و اش هي عطاوها لنا، اش هي 10 فوا 10، 6 فوا 10. دونك 6 فوا 10 في ايكال هاد 6 فوا 10 هي 60 سنتيمتر او كاري كيب. علاش؟ لان لو فوليوم تيتحسب بأس 3 صافي لا بويسونس 3 ولا كيب. دابا بقالنا السؤال السادس. خصنا نفهمو شنو مطلوب منا. هنا كالكيلي لو فوليوم دو لا بيراميد ا او اف جي. دابا عندنا داخل هاد لو بريزم، الداخل ديالو عندنا واحد الهرم، واحد البيراميد. هاد الهرم الراس ديالو ا هو، والقاعده ديالو هي او اف جي. دونك هنايا غادي نحاول نكمل الرسم ديالو. غادي نرسم هاد هما، غنحاول نرسمو، نعرفو لي فاص لاتيرال ديالو، نربطو ما بين ا و او. هذا غادي يكون تيبان يجي بخطوط كامله، هذا غادي يجي لداخل ما يكونش تيبان مزيان صافي. ها هو يقدر يكون دابا تيبان لكم مليح ا او اف جي. لا باز هي او اف جي، هي المثلث او اف جي، والراس ديالو هو ا. اذا هذا بيراميد صافي. لا باز ديال لا بيراميد قلنا هي او اف جي. دابا باش نحسبوا طلبوا لنا الفوليوم.
القاعده كيفاش تنحسبوا الفوليوم ديال بيراميد. درنا القاعده كنقولوا هي surface du base fois la hauteur divisé par 3 ياك، ولا V égale اسود باش يكون واضح مليح، V égale 1 sur 3 ونديرو نفس القاعده اللي درنا هنايا، هي خصنا نديرو فوا بي فوا اش. هاد بي هي لير دي باز، حنا بي سميناها في هاد الحاله اس. علاش هي نفسها اللي كاينه هنا؟ لان او اف جي هو الا فوا هو لا باز ديال بريزم دروا، ديال هاد لو بريزم دروا، و لا باز ديال لا بيراميد. دابا فقط بقى لنا غير التطبيق العددي، في ايكال 1 سي 3 فوا 6 فوا اش هي 10 سنتيمتر. اش هي في هذه الحاله هي ا او. علاش ا او؟ لان هذا ا او هو بيربونديكولير على هاد لا باز هذه اللي كاينه هنايا، لان عندنا هاد لا دروات هذا ا او بيربونديكولير على او اف، كذلك بيربونديكولير على او اف اي او جي، الوغ هو بيربونديكولير على لو بلون كامل، اذا هو لا هوتور. دابا فقط تطبيق عددي، 1 سي 3 فوا 6 هي 2 2 فوا 10 هي 20 سنتيمتر كيب. صافي، نتمنى تكونوا فهمتوا شويه هذا الفيديو، واذا ما فهمتيش حاول تعاود تشوف الفيديو مزيان وشوف غير بشويه. من الاحسن في الاول شوفوا غير التمرين الفيديو، وقف الفيديو، حاولوا تجاوبوا على التمرين، عطيو راسكم فرصه وشوفوا السؤال سؤال، شوفوا الجواب ديال سؤال سؤال. الى فرصه اخرى ان شاء الله.